اخوتي، بغى يتكرفص عليا وبغى يحيد ليا حوايجي، ما نفعوني غير رجليا. هاد القصة هادي بغيت نخليها لكم عبره، خليكم معايا في القصة باش تكتشفوا باقي التفاصيل بين قوسين. اول حاجة نبغي نقول لكم تنبغيكم بزاف، وتنشكر الناس بزاف اللي كيتبعوني وكيتصنتوا القصة من الاول حتى الاخر وكيشجعوني، شكرا لكم بزاف، احبكم في الله. نبداو في القصة ديالنا على بركة الله. اخوتي القصة ديالي بدات من نهار خرجت نعاون راجلي على الزمان، لان الزوج ديالي طرا ليه واحد المشكل في العمل ديالو لظروف ما، خرجت باش نعاونو لان عندنا وليدات وبغينا نتعاونوا على الزمان وعلى الوقت كما تيقولوا، الوقت غلات وقصاحت وبزاف ديال الحوايج. خرجت نعاونو، ال domaine اللي درت هو البيع والشراء ديال الحوايج. كريت واحد المحل، مشيت كنتقضى حويجات بحال هكا، راكم عارفين ضروري ما كتمشيو تاخذوا السلعة بالجملة باش هكا كتاخذوها بواحد الثمن ناقص باش كتعاودوا تبيعوها، تتزيدوا داك الربيح ديالكم وكتبيعوها بالتقسيط. المهم انا كنتعامل مع ناس، كنتعامل مع عيالات، كنتعامل مع رجال، يعني كنمشي كنتقضى السلعة دائما، كنتقضى السلعة. كان كيمشي معايا الزوج ديالي. في الايام الاخيرة كان الزوج ديالي كان عيان شي شوية، مشيت بوحدي عند واحد مول السلعة. شنقول لكم، هذاك مول السلعة المرة الاولى مشيت تقضيت من عنده، يعني الامور كانت هانيه ما كاين حتى شي مشكل، كيجيب زعما السلعة la marque، كيجيب السلعة ديال برا وداك الشيء. المهم كنا كنتقضاوها من عنده، وكانوا الحمد لله عندي clients ديالي الناس اللي كيبغيو السلعة ديال برا. المهم تقضينا من عنده شحال من مرة، كنمشي عنده انا وراجلي، يعني كنتقضاو من عنده. السيد ولفنا وحنا ولفناه، يعني كيجي عندنا تا هو تا المحل، وملي كتكون شي سلعه كيعيط كنمشيو نتقضاوها من عنده. في الايام الاخيرة كان الزوج ديالي تا هو تحرك شوية، بدا كيخدم، صافي وليت انا كنمشي نتقضى لراسي السلعة، وليت كنمشي كنتعامل مع الناس، كنتقضى من هنا من هنا من هنا. راكم عارفين كنوع شوية ديال السلعة، شوية من هنا شوية من هنا. صافي واحد النهار هو صوني ليا قال لي سلام سلام، قال لي راه جات واحد السلعة مليحة، الا بغيتي تجي تشوفيها. قال لي راه كاين ناس اخرين اللي غادي يجيو ياخذوها، اجي تشوفي انت الاولى، انت كتقضي من عندي ديما وهادي. صافي مشيت لعندو، هزيت طوموبيلتي مشيت لعندو باش نتقضى من عنده السلعة. هو دابا السلعة كيبيعها غير في واحد الكراج مسدود، حيت كيبيع بالجملة ما كيبيعش هكا بالتقسيط. دخلت للكراج بقيت كنعزل في السلعة وديك الشيء. راكم انا كنعزل، هو كيهضر معايا تيقول لي فين مسيو مالو ما جاش، قلت له راه مشغول شوية وديك الشيء. صافي بقيت كنعزل كنشوف فاش كنهز شي بياسه، هو كان تيتحرك تما في المحل بحال كيقاد شي حاجة وديك الشيء، في نفس الوقت داير عينو معايا. صافي بقيت انا كنعزل بحال هكا في هذوك الكوليات هكا كنجبد وكنعزل. هو بدا تيقول لي وزوينين هذوك القمجات هذوك، كون بلا ما تبيعيهم هذوك خديهم انت، راه يجيو معاك زوينين. شوية يقول لي وهذيك راه هي تجي قدك، ايوا هادي. وانا تنقول له انا جاية ناخذ السلعة باش نخدم، اما لا كان انا عندي الحوايج تنقول له عندي. صافي وكنعزل في نفس الوقت كنعزل. صافي شوية وجا وقف حدايا، بدا كيعزل تا هو معايا، تيقول لي هادي زوينة خذيها، هادي راه تجيب لك الثمن، هادي شوية، ويقول لي هاد القميجه هادي راه تجيك زوينة، هادي ها انت قيسيها عليك. شد القميجه وبدا كيقيسها عليا. انا ما كذبش عليكم تعصبت وطلع لي الدم. صافي جيت نتقدم من عندك، سير عطيني شبر ديال التيساع خليني نعزل السلعة. هو بدا كيجي وكيحط عليا القميجه كيقيسها عليا، تيقول لي زعما راه تجيك زوينة هادي، راه تجي قدك وانتي بيضاء وغتجيك زوينة. شوية السيد بدا كيدخل معايا في التفاصيل، قال لي الصراحة، قال لي بغيت نقول لك شي هضره، قال لي ولكن غنقولها لك. قال لي الصراحة انت ماشي ديال هاد التماره وماشي ديال هاد الشيء، شوفي تبارك الله انت كيفاش دايرة، انت ديال الواحد يهزك ويحطك في الفيترينا يبقى غير يشوف فيك، حشومه. قال لي على هاد الراجل هذا كيتكرفص عليك ومخليك انت كتضربي في تماره وهادي. صافي تما خوتي ما كذبش عليكم، الارض ضخت بيا وبحال صرفقتيني من هاد الوجه وعاودتيني بالجهة الاخرى ديال وجهي، عرفتي. صافي الارض ضخت بيا، ما كانش الارض كنت شقات ودخلت فيها. قلت له شو وصلنا لهاد الشيء اخويا، انا جاية نتقدم من عندك، شو وصلك معايا لهاد الهضرة هادي وانت شغلك؟ قال لي انا الصراحة انا غير بقيتي فيا، قال لي انا غير بقيتي فيا وكتبقاي فيا، قال لي ملي كنشوفك كضربي في هاد التماره وهاد الشيء انت ماشي ديال التماره. قلت له ماشي شغلك، انا جاية نتقدى من عندك، دخل سوق راسك. شنو نقول لكم، ما عرفتش شنو غندير دابا. المشكلة فين كاينه، هو السيد عنده سلعه ناضيه، سلعه واعرة وكتباع ليا الطايره، ولكن ها هو فيه ال défaut. يلا دابا اخوتي شنو نقول لكم، انايا كنت قلت له شوف اخر مرة تبقى تجبد معايا هاد الهضرة بحال هكا، قلت له ولا غادي تفسد هاد البيع والشراء اللي بيناتنا. صافي قال لي وانا ما بغيتكش تقلقي وداكشي انا كنهضر معاك. قال لي عادي الصراحة هي هادي، قال لي بحال كنهضر مع اختي، قال لي بحال كنهضر مع اختي، قال لي normal. قلت له واش انت واكل شي حاجة من غير الخبز؟ شوية عاوتاني بدا كيهز في واحد القميجه وكيقيصها عليا. قلت له سير بعد مني، واش تخليني نعزل ولا غنمشي في حالاتي؟ شنو نقول لك، نوضتها معاه، سمحت له في هذيك السلعة وخرجت في حالاتي. السيد بدا كيشد القميجه وكيقيصها عليا وكيقيصني في كتافي، والو باس اش بيني وبينك. صافي ديك سمحت في ديك السلعة مشيت. دابا المشكلة فين كاينه، كنت عيطت لراجلي في التليفون قلت له انا نمشي عند فلان ناخذ السلعة، قال لي سيري. منين رجعت راجلي سولني قال لي فين هي السلعة اللي جبتي، قال لي فين هي السلعة اللي جبتي. شنو نقول لكم، قلت له راه ما عجباتنيش وصافي. ما قدرتش نقول لراجلي بان راه داك السيد ها شنو ها شنو ها شنو شنو الحوار اللي دار بيناتنا، راه بدا كيشد القميجه وكيقيصها عليا باش يقيس فيا، راه هذه ما قدرتش نقولها ليه. دابا شنو نقول لكم، هذاك السيد ما بقيتش كنمشي عنده. راجلي بدا كيقول لي علاش ما بقيتيش تجيبي السلعة من عند هذاك السيد. المبرر الوحيد اللي بقيت تنقول له هي داك السلعة ما بقاش كيجيب سلعه زوينة، ما بقاش كيجيب سلعه زوينة. ناض دابا راجلي تيقول لي شي قضية كاينه، تيقول لي شي حاجة بينك وبين داك السيد، علاش ما بقيتيش تمشي تجيبي من عنده السلعة؟ تنقول له لا راه ما، تيقول لي يلاه نمشيو نشوفو، تنقول له ما فيه سلعته راه عيانه، راه ما بقاش كيجيب سلعه مزيانه. شنو نقول لكم اخوتي، والله ما عرفت شنو زعما الحل اللي غندير. وليت دابا كنتقدى غير من عند ناس اخرين، وهذيك السلعة الصراحة ما كتمشاش ليا بزاف، لان الناس كيبغيو السلعة ديال برا، ما كيبغيوش السلعة ديال شي سلعه زعما اللي عيانه شوية هكا ما تيبغيوهاش. وراجل لحد الان حاس بشي حاجة، تيقول لي شنو كذا كذا، ما كبغيتش انا نبين ليه. ودابا خوتي تنتسنى من عندكم الصراحة نتوما اللي تقولوا لي شنو نقدر ندير، واش نصارح الزوج ديالي بهذا المشكل اللي طرا ليا، ولا نخلي هذا المشكل في القلب ديالي، ولا شنو غندير. المهم شنو نقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. صراحة كينوض الواحد يبغي يخدم على وليداته وعلى راسو بالحلال، كيجي شي واحد ما نعرف تيوسوس ليه الشيطان في راسو، كيبقى يدير لك شي مشكل. الله يهدي ما خلق. هاد القصة هادي تنتمناها تكون عبره للناس. دابا هاد السيد هذا هو حرم رزقه، كنت كنمشي كنتقدم عنده ب2 المليون 3 المليون 6 المليون ديال السلعة كناخذها في كل مرة. ها هو حرم رزقه وحرم عليا رزقي حتى انا، كنت نستافد من هذيك السلعة هذيك. علاش الواحد تينوض يبقى يدير المشاكل بحال هكا؟ الله يهديكم، الله يهدي ما خلق. هادشي اللي كنقول، وهذه هي القصة ديالي ديال اليوم اخوتي. نتمنى تكون لكم عبره، اولا اللي غيبقى يمشي بحال هكا لشي بلاصة يبقى يدي معاه شي حد، اما يدي معاه ولده ولا بنته ولا خوه ولا مو ولا الزوج ديالك ولا، المهم هذه هي القصة ديالي ديال اليوم. نتمنىكم تخليو لي واحد ال like وتقولوا لي كي جاتكم القصة. الله يحفظكم ليا، احبكم في الله. الى قصة جاية ان شاء الله.